يا ابو صالح خلصت ايام الصيام وراحت سنين العمر، وباكر يمر عيد بينا وتخلص ايام الصبور، وانت عيدك بالطفوف ويمنا كرماد الخدور، شايل بجفك تراجي وشيل حارق هالجمور. يا ابو صالح باكر الوادم تعيد والصيام تودعه، وانت عدل تقضي ساعة وساعة يم المشرعة، تلقى جربة ويمها راية وجفن ويمهي المدمعة، والقفل مطبورة هامة والجفوف مقطعة. يا ابو صالح خلص شهر الصوم راح وراحت ايام الظما، وندعي يا رب الجلالة وين يوسف.